راه كتسجل. السلام عليكم الاخوت، حنا جينا لهاد la marche، المسيره، الاتفاق على المغرب sans frontières. ما جيناش حنا باش نتفقوا على هاد اللي مورانا، هاد المرتزقة اللي هازين ال drapeau. حنا هادشي ما عندنا ما نديرو به، ما عنده حتى شي علاقة مع هاد الناس هادو. حنا جينا la marche، la marche يعني المغرب الكبير او المغرب العربي، اللي هي متكونه بين تونس، الجزائر، المغرب، ليبيا وموريتانيا. هاد الناس اللي كتشوفونا هازين ال drapeau ديال المرتزقة هادو الا خداره خداعه، بغاو يكونوا الوجود ديالهم هما ما عندهم حتى معنى. هاد الناس هادو حنا ما عندنا ما ندير بهم، ولكن باش ما نخسروش هاد la marche ديالنا، بغينا نمشيو بالسلم والسلام. ولكن هاد المشية ديالنا هي على اساس هي المغرب الكبير او المغرب بدون حدود. donc هاد الناس اللي كتشوفهم هادو هما اللي كتشوفوا دابا، هادو راه مرتزقه. حنا ماشي معاهم. المغرب كيقول دائما عاش الملك، عاش محمد السادس، عاشت المملكة المغربية الشريفه. donc حنا غادي باش ما نكونوش المشاكل، ما فيها ما يداز مع هاد الحمير هادو، sinon باغي نرونها معهم الكلب. انا راه طلع لي الدم مع هاد الحمير هادو ديال البوليس اللي كتشوفهم، غادي نرونها. راني فرنسي ولكن الدم ديالي مغربي، donc ما يسمح لياش انايا باش انا دابا الناس قال لك كمل المسيرة ديالك، واخا ما يهمكش داك الشيء. حنا toujours عاش الملك، الله الوطن الملك.